هاد الدروس هادو سو سون دي كور انتراكتيف، يعني دروس تفاعليه. تنعطيك السؤال، تنعطيك شويه ديال الوقت، نخليك باش تجاوب. فاش تجاوب انا تندير التصحيح وانت تشوف واش جبتي داكشي صحيح. عاوتاني تندوز لا دوزيام كيسيون نفس الشيء، وفي الاخر تكتب لي شحال جبتي من جواب صحيح. تنعطيك 6 ديال الجمل تكتب لي شحال جبتي على 6 هكا باش تنشوفك واش فهمتي ولا لا. والحاجه اللي جاتكم صعيبه تخليوها لي في كومونتير تقولوا لي باغ اكزومبل هذا الدرس هذا جانا صعيب ولا هذه القاعده جاتنا صعيبه، باش نخصص فيديو ليها خاص بوحدها. اتفقنا؟ وكل درس نحاول نخصصوا القاعده ولا جوج ديال القواعد باش هكا تفهموا، تعلموا لا كومونيكاسيون اي اون ميم طون تعلموا الغرامير، حيت ضروري باش تعلم لا لونغ سي ميو انك تعلم لا كونجيغيزون غرامير. هاد الحوايج هادو حيت مهمين بزاف. بلا ما نطول عليكم في الانتروديكسيون غادي نحاولوا نبداو. كيف قلت لكم غادي نعطيكم جمل، غادي نعطيكم وقت 30 ثانيه، غادي تحاولوا تكتبوا. ابخي انا تندير التصحيح، انت تشوف راسك واش جبتي. التصحيح خصو يكون كيف قلت لك انا ولا كيف صححت انا. غادي نبداو باول جمله. مثلا ركزوا معايا، متى ستكون متاحا. متاحا زعما ما عندك والو، فوقاش غادي تكون ما عندك والو. متى ستكون متاحا يعني متاح، ما عندك حتى شي حاجه. بحال الا بغيت شي واحد نتصل بيه بغيت نقول له متى، فوقاش غادي تكون متاح باش زعما نتصل بك ولا باش نتلاقاك ولا شي حاجه. الوغ عندكم واحد 30 ثانيه حاولوا تجاوبوا على السؤال. هاد متاح نقدروا نكتبوا جوج ديال لي زيكسبريسيون نقدروا نستعملوهم حتى التصحيح ونقول لكم شنو غادي نقدروا نستعملوا. نقدروا نستعملوا جوج ديال لي زيكسبريسيون. غير ركزوا فاش نبغيو نكتبوا شي جمله ولا شي حاجه ولا تبغي تقولها انت ولا تفكر فيها وتبغي تترجمها، احسن حاجه اول حاجه خصك دير هي تعرف اين زمن هذيك الجمله، واش في الحاضر واش في المستقبل واش في الماضي. يعني خصك تعرف دابا هذه الجمله خصك تعرفها في اين زمن. اتفقنا؟ حتى الا عرفتيها في اين زمن غادي تقدر تجاوب عليها بكل بساطه. نبداو بالتصحيح، ركزوا معايا. متى ستكون متاحا؟ الوغ هذه متى باللغه الفرنسيه نقولوا لها كون. كون ستكون هنا عندي لو فيرب اتر، كان يكون داكشي. لو فيرب اتر ستكون يعني في المستقبل. ستكون يعني عليك انت tu seras. متاح عندنا جوج ديال لي زيكسبريسيون نقدروا نستعملوهم، disponible ou bien نقدروا نقولوا libre اللي استعملناه صحيح. quand tu seras disponible ou bien tu seras disponible quand tu seras libre quand. اتفقنا؟ نقدروا نديروا اللي بغينا فيه. الا درتي من غير هذا الشيء هذا راه خطا، الا درتي بحال هكا راه مزيان. quand tu seras disponible ولا tu seras disponible quand، ولا نقدروا نقولوا seras tu، نديروا لانفيرسيون سوجي حتى هو صحيح. اتفقنا؟ مثلا غادي نقول سأكون متاحا غدا صباحا. غادي نكون مثالي غدا في الصباح، غادي نكون مثالي غدا في الصباح. عندكم 30 ثانيه حاولوا تركزوا. وديما قلت لكم راه فهموا، الا سولني شي واحد في الفيتور راه خصني نجاوبو بالفيتور، سولني في البريزون خصني نجاوبو بالبريزون، سولني بالباسي خصني نجاوبو بالباسي. يعني فاش ما سولني تنجاوبو، ماشي هو سولني في الفيتور انا غادي نجاوبو في الباسي. خصك شويه تخدم راسك. الوغ هذا فيتور التجاوب ديالو غادي يكون في الفيتور. عندكم 30 ثانيه. quand tu seras disponible، tu seras disponible quand، seras-tu disponible quand. صافنا ولا نديرو ليبر بلاصه ديسبونيبل حتى هي صحيح. الوغ نديرو تصحيح. ساكون متاحا، دابا تنهضر على راسي انا. جو serai، je serai. ساكون متاحا باش ما درت ديسبونيبل سولني بديسبونيبل غادي نقول ديسبونيبل، سولني بليبر غادي نقول بليبر. je serai disponible demain غدا matin. نقدروا نقولوا je serai disponible demain matin، غادي نكون مسالي غدا في الصباح. او بيان je serai libre demain matin، غادي نكون مسالي غدا في الصباح. اتفقنا؟ نتمنى ان هادشي يكون جاكم ساهل ماشي صعيب. الا لاحظتوا دخلتكم كون. دابا غنعاود عاوتاني نقول لكم كون. مثلا متى تريد المجيء. متى تريد المجيء، فوقاش بغيتي تجي، وقتاش بغيتي تجي. متى تريد المجيء، وقتاش بغيتي تجي. الوغ عندك عاوتاني 30 ثانيه، وقتاش بغيتي تجي. الوغ هنايا عندي الفعل ديال يريد، الاراده. المجيء تا هو راه فعل، يعني هنا الا تصرف هذا غادي يجي في الانفينيتيف هذا. ومتى راه ديجا درناها هي كون، يعني الاسئله اللي غادي نطرحوا اليوم غادي نستعملوا هذا البروم. الوغ غادي نديرو تصحيح. متى كون. كون تريد بنا فعل إرادة. je veux tu veux. quand tu veux venir.
الوغ نقدروا نسولو هكا، نقدروا نسولو بطريقه اخرى، نقولو كون voulez-vous venir quand voulez-vous venir. نقدروا نقولوا quand veux-tu venir. اتفقنا؟ ولا quand vous voulez venir. سي ميو نخدموا quand voulez-vous venir ولا quand veux-tu venir. نديروا لانفيرسيون دو سوجي. مي كيف ما كتبتي لي كتبتي حتى ثلاثه صحيح مزيان. غادي ندوزو ماذا تريد المجيء؟ اريد المجيء هذا المساء. أريد المجيء هذا المساء. أريد المجيء هذا المساء. أريد المجيء هذا المساء. بغيت نجي هاد العشية. أريد المجيء هذا المساء. عندكم عاوتاني 30 ثانية، حاولوا غير تركزوا بشوية عليكم. أريد المجيء هذا المساء. أريد المجيء هذا المساء. بغيت نجي هاد العشيه. نديرو التصحيح. اريد عاوتاني لو فيرب فولوار. تسولني في البريزون غادي نجاوبو في البريزون. جو فو فونيغ سو سوار. هذا هو هذا حيت ادجيكتيف ديمونستراتيف، صفه ديال الاشاره. سوار هو المساء. جو فو فونيغ سو سوار. جو فو فونيغ سو سوار. اتفقنا؟ ندوزو لا تروازيام كيستيون ولا فوالا لا تروازيام كيستيون حتى عندي 3 كيستيون et 3 réponses. Alors, متى تستطيع الذهاب إلى ما نديروش العمل ديجا درتها بشي جمل. متى تستطيع الذهاب إلى المسبح. متى تستطيع الذهاب إلى المسبح؟ فوقاش تقدر تمشي للمسبح؟ وقتاش تقدر تمشي للمسبح؟ متى تستطيع الذهاب إلى المسبح؟ متى تستطيع الذهاب إلى المسبح؟ إمتى تستطيع الذهاب إلى المسبح؟ اتفقنا؟ عندكم 30 ثانية، حاولوا تخرجوا هاد الألفاظ هادي ساهلة، هادو كلهم ساهلين، يعني أي واحد فيكم يقدر إلا كان مراجع غير شوية الدروس اللي تنقدموها، هادو اللي خدمت لنا هنايا. كاين هنا لو فيرب ما نقصنيش نقولو دابا ما صحناش، هنا لو فيرب فولوار، هنا لو فيرب ات، وهنا واحد لو فيرب آخر تا هو تيتسمى parmi les verbes ديال السوميز أوكسيليار، الناس المساعدة. ألوغ متى هي كون. كون تستطيع. كون peux-tu ولا quand tu peux. quand tu peux ولا quand peux-tu. نعم تستطيع الذهاب aller à la piscine. اتفقنا؟ quand tu peux aller ولا quand peux-tu aller à la piscine. وقتاش تقدر تمشي لا بيسين. وقتاش تقدر تمشي لا بيسين. هنا تسولني في البريزون، تنجاوب ديالي غادي نجاوب في البريزون. واخا غادي نبغي نقول له غادي نمشي، راه نقدر نمشي، غادي تقولها له دابا، ولكن راه الجواب غادي يكون على المستقبل. انت غادي تقولوش دابا غادي تجاوبوا عليه. مي هنا نسولك على غياليتي، واحد الحاجه اللي هي كيف تنقولوا حقيقيه، يعني الجواب ديالك تقدر تخدم بالبريزون. اتفقنا؟ الوغ متى تستطيع الذهاب الى المسبح؟ مثلا غادي نقول لا أعرف في الحقيقة. ما عرفتش في الحقيقة. اتفقنا؟ لا أعرف في الحقيقة، أنا الصراحة ما عرفتش. الصراحة هي الحقيقة، هنا بحال الصراحة. الصراحة ما عرفتش، لا أعرف في الحقيقة. ألوغ عندكم واحد 30 ثانية وحاولوا تخرجوا. Quand peux-tu aller à la piscine؟ ما عرفتش بصراحه، بحال شي واحد بغيتي قال لك وقتاش تقدر تمشي معنا لابيسين، ولا تقدر هكا عليا نزيد معنا وقتاش تقدر تمشي لابيسين. بصراحه ما عرفتش. الوغ نديرو التصحيح. الصراحه ولا في الحقيقه غادي نديرو هنا فريمون، حيت ما تنديروش الترجمه الحرفيه. فريمون جو نو سي با. فريمون جو نو سي با. جو نو سي با هنا لو فيرب سافوار، حيت المعرفه. اتفقنا؟ فريمون جو نو سي با. Alors, ce sont des questions qui des réponses. درنا بواحد لا فاصون ولا بواحد لا ميثود اللي هي ساهله، يكفي انك تركز واحد شويه. هكا نورمالمون خصك تبدا تحول الافكار ديالك من الفكره باللغه العربيه للفكره باللغه الفرنسيه بواحد الطريقه اللي هي بسيطه جدا وفعاله، غادي تخولك انك تتحدث باللغه الفرنسيه
فريمون في الاول راك غادي تتحدث غير بشويه عليك، غادي تفكر وغادي تترجم، مي غادي توصل الفكره ديالك وغادي توصل الميساج. اي اوسي او نيفو ديال ليكريتور تقدر تحول الافكار ديالك باش تكتب دي باراغراف، دي تكست، دي زيكسبرسيون اكريت اكسيتيرا. تنتمنى النظر ديالي يكون الاعجاب ديالكم، خليو لي في لي كومونتير شحال جبتوا سؤال صحيح. تنتمنى انكم تكونوا شحال من جمله صحيحه، تنتمنى انكم تكونوا جاوبتوا على كاع الجمل، حيت الصراحه ساهلين ماشي صعاب. الناس اللي ديجا متبعين الدور ديالي غادي يشوفوا ان شاء الله صحاح 100%. ما تنساش تفعل الجرس، تبارطاجي لا فيديو مع لا فامي ديالك، لي زامي ديالك وفي لونطوراج ديالكم. كان معكم زينتي الامل نلقى بكم في فيديو وفي دروج جديد. نقول لكم حاجه جبتي صحيح وكتبوا لي اهم واحد الحاجه مهمه ما تنساوهاش، شي مرات ما تكتبوهاش، هي قولوا لي شنو اللي جاكم صعيب، شنو ما فهمتوش بالضبط. كل كانت شي قاعده شرحتها ولا شي حاجه قولوا لي ما فهمتوهاش، ولا لقيت بان بزاف الناس ما فهموهاش راه غادي ندير لها فيديو خاص غير بها. اتفقنا؟ حيت انا في كل درس تنحاول ندخل لكم التواصل، مي اون ميم طون تدخل لكم القواعد ديال اللغه الفرنسيه باش هكا تعلموا جوج ديال الحوايج ولا ثلاثه ديال الحوايج في دقه واحده بواحد لا ميثود اللي هي زوينه وغادي تفيدكم ان شاء الله لا محال. ما تبخلوش عليا انكم تبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم، لي زامي ديالكم، تكثروا من لي جام باش يطلع لا فيديو سيجيسيون، اي اوسي تكثروا من لي كومونتير، كتبوا لي كيف قلت لكم شحال جبتوا ديرنييرمون ولا في لا ديرنيير فيديو. الحمد لله اغلبيه فيكم جاوبوه عليه صحيح، وفرحت بزاف ملي شفتهم تبعتوا الحمد لله لي كونساي ودرتوا واحد ليفور، راه مزيان غاديين في الطريق الصحيح. تنتمنى حتى اليوم تجاوبوا على كلشي صحيح ان شاء الله باش نزيد نتموتيفا ونفرح، حيت كل ما تنشوفكم انكم غاديين في المسار الصحيح وتتعلموا وتتقدروا تقولوا دي فراز تيعجبني الحال وتنقول الحمد لله كون ميم هاد الحوايج اللي تندير واخا ما تيتشافوش بزاف. هذا هو الحاجه اللي تتحز في النفس ديالي انها تندير واحد المجهود اللي هو كبير وما تيتشافوش بزاف، مي تنقول كون ميم هاد الناس اللي شافوه بعدا راه استافدوا. هذيك دعاوي الخير اللي تيوصلوني هذا هو الاهم في الدنيا كلها. ركزوا معايا راكم مستناش ما نطولش عليكم في لا برودكسيون. الوغ كيف قلت لكم غادي نعطيكم دي فراز. اليوم غادي نخدموا بواحد الاداه ديال الاستفهام، انتم غادي تشوفوها. مثلا غادي نقول لك مثلا اول جمله ماذا فعلت نهاية الأسبوع؟ ماذا فعلت نهاية الأسبوع؟ شنو درتي في الخرت السيمانة؟ الخرت السيمانة هنايا تنقولوا الويكاند، هو كلمة إنجليزية ما تنستعملوها في الفرنسي. ماذا فعلت نهاية الأسبوع؟ دابا هنا لو فيرب اللي عندي راه هو لو فيرب فعل يفعل طنطن، ما خصنيش نقول لكم بالفرنسي، خصك تعرفوا في اين زمن، واش في الحاضر واش في الماضي واش في المستقبل. اتفقنا؟ حاولوا تركزوا شويه عليكم وجاوبوا. ماذا فعلت نهاية الأسبوع؟ فوالا غادي نديرو التصحيح. الوغ هنايا ماذا فعلت ديما باش تكون عندي هذيك ماذا في الاول ديال الجمله، ركز معايا تنحاولوا نخدموا واحد الاداه اللي هي سميتها كيسكو. نحاول نكتب بالازرق باش يجي باين. كيسكو هذه تتعني ماذا. عقلوا عليها راه تكون سهل. كيسكو فعلت، هنا لو فيرب فير في الباسي كومبوزي حيت فعلت. كيسكو tu as fait. Le verbe faire تيتصرف مع لو بارتيسيب باسي، ميم تيتصرف مع لوكسيليير افوار. لو بارتيسيب باسي ديالو هو هذا اف ا اي تي. تقولنا تنقولوا جي في، tu as fait, il a fait, nous avons fait, vous avez fait, ils ont fait. Qu'est-ce que tu as fait ce week-end? ولا le week-end نيشان. Le week-end. Qu'est-ce que tu as fait le week-end? ماذا فعلت نهاية الأسبوع؟ كون قلت لك ماذا فعلت نهاية هذا الأسبوع غادي نقول لك كيسكو تي في سو ويكاند. تعرفنا؟ ألوغ ماذا فعلت نهاية الأسبوع؟ غادي نقول لك زرت، ولا ما نقولكش زرت، نقول لكم ذهبت من الأحسن. ذهبت عند جدي. جدي هنا ما تنقصدش به غير واحد، تنقصد حيت هي ما كايناش كلمه جدودي. المهم جدي زعما ركزوا يعني جدي وجداتي، الا منزلي جدي ولا جدي. حاولوا تركزوا عندكم واحد 30 ثانيه. ذهبت عند جدي. هنا عاوتاني شوف لو فيرب وعرف فاش تصرف. قلت لكم فاش ما تسولك في الباسي كومبوزي تجاوب خصك يكون في الباسي كومبوزي، راه حاجه باينه. اللي تيتبعوا الفيديوهات غادي يكونوا فهموا هذه القاعده في التواصل. ذهبت لو فيرب الي في الباسي كومبوزي تنقولوا جو سوي الي. نحاول نكتبها هنا ما عنديش ما فين نكتب، غادي نقول لك جو سوي
الي ركز. الا كانت بنت راه غادي تزيد واحد الاو هنايا، الا كانت بنت غادي تزيد او. الا كان غير الدري غادي يقول جو سوي الي شي، هي عند مي غران بارون. ذهبت عند جدي، زعما جدودي داك هادشي جدي. حنا غير ذهبت شي مي غران بارون، جي فيزيتي مي غران بارون. حاولوا تعقلوا على لا كونسير. غادي ندوزو لا دوزيام فراز، مثلا لا تخوازيام فراز عفوا. غادي نقول لك ماذا تقرا. الوغ ركز وعرف الزمن المناسب اللي استعملنا هنا. سبقنا حاول تقرا، حاول زعما تشوف الجمله وعرف اين زمن استعملنا. ركز، راه مهم انك تعرف الزمن اللي تستعمل فيه باش تقدر فاش دير لا كونجيغاسيون ديرها صحيحه. فوالا ماذا تقرا. الوغ تنسولو عليها دابا، تنسولو دابا. ولو فيرب قرا يقرا هو ليغ. نقول لك qu'est-ce que tu lis. عفوا qu'est-ce que tu lis. Qu'est-ce que tu lis. تنقولو je lis, tu lis, il lit avec T. Nous lisons, vous lisez, il lise. عقلوا عليه. Qu'est-ce que tu lis. أقرأ. نديرو الجواب. أقرأ رواية فرنسية. أقرأ رواية فرنسية. واحد المعلومة نقولها لكم، هاد الجمل اللي تنعطيكم ماشي تنعطيكم جمل باش تحفظوا، راه منهم تنقدروا نبدلو. مثلا كيسكو تي روغار، اتفقنا؟ كيسكو تي بوا. فهمتوا ولا لا فهمتوش؟ راه تنبدلو من هاد الجمل. راه نقدروا نخرج لكم مئات الجمل. شي دابا كنا بغينا نديرو حصه غير هادشي من هاد الجمل، راه ديجا داير واحد الفيديو بحال هكا من هاد الجمله. كل جمله نخرج لكم منها عشرات الجمل. في الطوطال نقدر نكتب لك واحد 100 ولا 150 جمله غير من هاد 6 ديال لي فراز اللي غادي نديرو دابا. تعقل يعني غير حاول تركز وتكون شويه كيف تنقولوا قافز واحد شويه وعندك ما عرفتش ديال القوال وغادي تفهم. اقرا روايه فرنسيه. الوغ انا سولتك في البريزونت، انت خصك تجاوبني في البريزونت. غادي نديرو التصحيح. جو لي ان روايه هي رومون، ان رومون فرونسي. كون كان عندي شي حاجه مؤنثه تقول لي هنا حتى هنا مؤنثه. تعقلنا كون كانت مؤنثه حتى هنا غادي تولي مؤنثه. الوغ كيسكو tu lis. Je lis un roman français. Alors هنايا qu'est-ce que tu as fait le week-end. je suis allé عفوا je suis allé chez mes parents. تعقلنا chez mes grands-parents. هنا جدودي زعما. ندوزو لا سانكيام فراز. مثلا ماذا، لو لاحظتوا هنا الأداة اللي ركزت لكم عليها اليوم هي ماذا تقترح علينا. ماذا تقترح علينا. ماذا تقترح علينا. عقلوا عليها هاد الكونسير. مهم هاد الطريقه ديال باش ندخلوا علينا ولا شي حاجه حتى نخدموا واحد البرونون. ماذا تقترح علينا. الوغ ركزوا معايا. ماذا تقترح علينا. الوغ كيسكو تقترح. هنايا ركز معايا. كيسكو هنا ركز لا تكسر باش تفهم. هنا عندنا لو فيرب اقترح. لو فيرب اقترح كاينين بزاف ديال الانواع فيهم، ولكن زعما بزاف ديال المعاني. حنا لو فيرب اللي غادي نخدموا به هو بروبوزي. الوغ كيسكو tu nous propose. اس علاش؟ حيت هذيك راه تتعود على هذه. هاد نو تتعود علينا حنا. واش فهمتوا ولا فهمتوش؟ كيسكو تي مو بروبوز. بحال بغيت نقول لك ماذا تقترح علي انا غادي نقول لك كيسكو تي مو بروبوز. اتفقنا؟ مثلا كون بغيت نقول لك ماذا تقترح علي غادي نقول لك كيسكو تي مو بروبوز. حيت مو انا، نحن ولا علينا تتسمى نو. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ عقل على العقل بزاف. كيسكو تي نو بروبوز. ماذا تقترح علينا. اقترح
أقترح عليكم مثلا الذهاب إلى السينما. أقترح عليكم الذهاب إلى السينما. بغيت نقترح عليكم نمشيو للسينما. توقعنا ولا نمشيو زعما للسينما، الذهاب إلى السينما. ألوغ عندكم واحد 30 سكوند، حاولوا تركزوا وجاوبوني على هاد لا فراز هادي. راه سو سون دي فراز اللي هما ماشي نيفو عالي، حيت هاد لاسيري غير المستوى المتوسط. يعني تيكون داكشي مرة صعيب مرة ساهل عاوتاني مرة موين. حاولوا تركزوا. Qu'est-ce que tu nous proposes? Qu'est-ce que tu lis? Qu'est-ce que tu as fait le week-end? Alors هادي راه غير في البريزون، يعني غادي تجاوبي في البريزون. نجاوبوا عليها. الوغ لو فيرب هنايا هو اقترح، تنقول جو، ولكن هنا راه عليكم جو فو بروبوز دالي. حيت الا كان عندي فعل مصرف الثاني اللي غادي يجي وراه غادي يجي في لافيليتي مصرف الاول دالي والسينما. ما عنديش فين نكمل هنا. غادي نحاول نديرها بالتكميل. او سينما. Alors, qu'est-ce que tu nous proposes? Je vous propose أقترح عليكم d'aller au cinéma. الذهاب إلى السينما. كون بغيت نقولوا أقترح عليك كون سولني qu'est-ce que tu me proposes غادي نقولوا je te propose. عقلوا عليهم نعطيكم السر، هادو مهمين تيتسموا لي برونون ريفليشي. تلقنا لي برونون ريفليشي ولا لي برونون هادو تنسموهم لي برونون كومبليمون ديريكت، وكاينين لي برونون كومبليمون دوجي انديريكت. تلقنا على حساب الجمله باش تسولك هو، على حساب باش تسولك انت تتجاوب. حاولوا تعقلوا عليهم نعطيكم السر حيت مهمين بزاف. هاد لي فراز اللي شفنا سو سون دي فراز اللي نقدروا نقولوا موين، ماشي نيفو عالي بزاف، ماشي نيفو عاوتاني طايح بزاف، يعني الناس اللي مستوى متوسط. حيت هاد لا سيري ديال لا كومونيكاسيون ديال لي جون لي نيفو ديالهم مالهم متوسط، حيت كاينه ديجا واحد لا سيري ديال نيفو مبتدئ ديجا دايرينها. كتبوا لي شحال جاوبتوا، خص الاجوبه تكون بحال كيف كتبت لك انا. تبقى ماشي ناقص الحروف وداكشي وتعتبرها صحيح، ما تغش. كتب لي شحال جاوبتي وكتبوا لي الا جاتكم شي حاجه صعيبه ولا الا ما فهمتوش شي حاجه. سيرتو هذه الا ما فهمتوش هذه تي نو تي مو تي هاد الحوايج الا ما فهمتوش تقدروا تسولوني عليهم، ولا لقيت بزاف ديال التفاعل فيهم انا ندير لكم درس عليهم، حيت راه مهمين بزاف في الكتابه وفي التواصل اوسي الشفوي. زعما تنتمنى نضرب. كيف أتيت إلى هنا؟ كيف أتيت إلى هنا؟ ألوغ هنا اعتمدت لك، عطيتك واحد لافراز انتروغاتيف، يعني جملة استفهامية. خدمت لك بواحد كيف. حيت كل حصة تنحاول نخدم لكم شي وحدين اللي غادي يفيدوكم. اليوم خدمت لكم كيف. كيف هي واحد الأداة تنستعملوها باش نسولو. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ ولا باش نطرحو سؤال. يعني عندك 30 ثانية وحاول تركز معايا وجاوبني على هاد لافراز هادي. هنا ركز، عندنا لو فيرب اللي هو اتيت، راه عندي ديجا راه قلت لك اتيت، يعني هنايا راه بطبيعه الحال غادي يكون في الباسي كومبوزي. انا سهلت لك باش تعرف تنتهي. حاولوا غير تركزوا الله يخليكم. الوغ نبداو على ورا كتير. كيف اتيت الى هنا؟ كيف هي باللغه الفرنسيه هي كومون. كومون مهم، هاد كومون خصكم تعرفوه. كنا غادي هادي راه دوزا كنا غادي نشرحوا لكم كومون، غادي نوريكم الطرق ديال الاجوبه عليها، مي مالوزمون ماشي مشكل، خير فيما اختار الله. كيف اتيت هنا لو فيرب فونير. لو فيرب فونير في الباسي كومبوزي تنعرفوا بان لو فيرب فونير تيتصرف مع لوكسيليير ات. الوغ غادي نقولوا كومون tu es venu. Comment tu es venu ici. ici هي هنا. نقدروا نقولوا tu es venu ici comment. نقدروا نقولوا es-tu. نقلبوا la version de sujet. Es-tu venu ici comment. صافي نقدروا نقلبوه. مي لا فورم لي زيليمون اللي خص يكون في هذيك الفورم هو هذا. يعني لا فورم يقدر يتبدل. اتفقنا. مي لي زيليمون اللي خص يكونوا هما هاد لي زانفورماسيون. نتمنى الفكره تكون بانت. غادي نعطيكم سؤال اخر ولا جمله اخرى. كيف هو عاوتاني فيه كيف ستقوم بهذا العمل. كيف ستقوم بهذا العمل، كيفاش غادي دير هذه الخدمه. كيف ستقوم بهذا العمل. عندكم 30 ثانيه، حاولوا تركزوا وقف لا فيديو وجاوبوني عليه. كيف ستقوم بهذا العمل. كيف ستقوم بهذا العمل. كيف ستقوم بهذا العمل. كيف راه بطبيعه الحال ديجا درناها هي كومون. الوغ غادي نبداو كومون ستقوم
تقوم هنا لو فيرب فيغ، لو فيرب فيغ. الوغ ولكن هنا لو فيرب فيغ واش في البريزون؟ لا. واش في الباسي؟ لا. راه في الفيتور، يعني غادي دير، يعني غادي نصرف لو فيرب فيغ في الفيتور. الا كنت تعرفوا تصرفوا ما كنتيش غادي نوريك طريقه اخرى. مثلا الا تعرف تصرفوا غادي تقول tu feras. هذا العمل comment tu feras ce travail. تعرفنا comment tu feras ce travail. ما كنتيش تعرف تصرف لو فيرب فيغ في الفيتور تقدر تقول هكا comment tu vas faire ce travail. هذا تعني هذا travail العمل. comment tu vas faire ce travail ولا tu feras ce travail comment ولا tu vas faire ce travail comment. يعني تقدر تقلب في الجمله كيف ما بغيتي. comment تقدر تجي في الاول ولا في الاخر فين ما جات تكون صحيحه. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليها ونعطيكم السيرت. alors comment tu feras ce travail ou bien نقدروا نقولوا tu vas faire ce travail comment. اتفقنا؟ نزيدكم واحد لا تخوازيام فراز، ركز معايا. هل هذه فكرتك؟ هل هذه فكرتك؟ هل ديجا درناها في الدروس الاول والثاني. هل راه اداه تنستعملوها في لي كيستيون فيرمي اللي تيكون عندهم الجواب وي ولا نو. اتفقنا؟ هل هذه فكرتك؟ هل هذه فكرتك؟ الوغ غنفوت 30 ثانيه. هل نحاولوا نوقفوا نتوما لا فيديو. هل هي اسكو ولا هنا نقدروا نقولوا اسكو، نقدروا من هذيك هل ما نحطوش اسكو. المهم كاينين جوج ديال الطرق نديروا اسكو سي طون ايدي. اسكو سي طون ايدي. اسكو سي طون ايدي ولا نقدروا نقولوا سي طون ايدي. يعني شحال اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ هنا نقدروا نقولوا فوتر هي صحيحه، يعني باش ما بغينا فكرتكم. هل هذه فكرتكم؟ اسكو سي طون ايدي، يعني عقلوا عليها لا مثال. اذا راه نورمالمون مؤنث مي با ديال فواينا ما درناش طون درنا طون. اتفقنا؟ لا ليست فكرتي. ركزوا باش نوريكم واحد القاعده. لكنها ولا انها نيشان قلت لكم انها فكرته. لا ليست فكرتي، لا ماشي فكره ديالي، الفكره ديالو. اتفقنا؟ هنايا راه تنهضروا على هذه الفكره، يعني نحاولوا نتفاداو لا ريبيتيسيون، نحاولوا نتفاداو التكرار. يعني شنو خصنا نخدموا؟ خصنا نخدموا واحد الضمير. فركز فينا ضمير. شوف الضمير ها شنو هذا شنو هو؟ هذا ادجيكتيف بوسيسيف، يعني الضمير اللي غادي يعني ادجيكتيف بوسيسيف، يعني الضمير اللي نقدر ندخل برونون بوسيسيف. يعني هنا الا فهمتي هاد القوالب هادو غادي تمشي بعيد. سولناك بادجيكتيف بوسيسيف يعني الصفات الملكيه، خصك تجاوبني بضمير الملكيه. الا بغيتي تفادى التكرار، اللي ما غاديش يتفادى التكرار شي واحد مبتدئ راه، ولكن حنا دايره ديال المستوى المتوسط. غادي نحاول نجاوبو نو ليست فكرتي، يعني غادي نتفاداو التكرار. شي واحد مبتدئ غادي يقول نو سو ني با مون ايدي، نو سو ني با مون ايدي. مي حنا غادي نتفاداو التكرار، غادي نقولو نو سو ني با. قلنا الفكره قبيله شنو هي؟ مفرد مؤنث لا ميان. نو سو ني با لا ميان، نو سو ني با لا ميان، لا ماشي ديالي. شنو هي اللي ديالي؟ الفكره. لا ماشي ديالي. قلت واش هذه الفكره ديالك؟ لا ماشي ديالي، ديالو. نو سو ني با لا ميان سي لا سيان. لا ماشي ديالي، ديالو. نو سو ني با لا ميان سي لا سيان. تفكرنا ولا تفكرناش؟ اسكو سي طون ايدي؟ نو سو ني با لا ميان سي لا سيان. تفقنا؟ واش فكرتك؟ واش الفكره ديالك؟ لا ماشي ديالي، ديالو. تتمنى الفكره تكون بانت. غنزيدكم اخر جمله. هل هناك احد بالداخل؟ هذه تستعمل وتنسمعوها بزاف في الافلام. شي واحد تيكون داخل الباب تيبدا يقول واش كاين شي واحد لداخل، واش كاين شي واحد لداخل. المهم تيقولها بالعربيه، هو تيقولها بالفرنسيه. انا بغيت نقولها بالعربيه باش نتوما تفكروا. هل هناك احد بالداخل؟ هل هناك احد بالداخل؟ هل بطبيعه الحال ديجا عارفينها هي اسكو احد بالداخل، يعني ساهل. هذا هناك عندنا واحد الحاجه عقلوا عليها، نعطيكم السر. ديجا راه داير في لاشين الشرح ديال الدرس ديال هذيك. الوغ غادي نقولوا ركز معايا. اس كيليا، حيت هناك هي إيليا، وهنا او اسكو تنحيدوها وتنديرو هذه وتنديرو اي.
اتفقنا باش تولي إلا. إسكيليا أحد هي كيلكان. إسكيليا كيلكان أ في هي أ داخل intérieur. Alors, est-ce qu'il y a quelqu'un à l'intérieur? شي واحد تيحل لك تيقول est-ce qu'il y a quelqu'un? est-ce qu'il y a quelqu'un؟ ولا تيقول est-ce qu'il y a quelqu'un à l'intérieur؟ هل هناك أحد بالداخل؟ تتكونوا تسمعوا غالبا تكونوا سامعين احنا بالفرنسي تيدخل تيقول est-ce qu'il y a quelqu'un؟ est-ce qu'il y a quelqu'un؟ تيقول وبعد شي مرات ما تيقولش est-ce qu'il y a تيقول il y a quelqu'un à l'intérieur. il y a quelqu'un à l'intérieur. تعرفنا ولا تعرفنا مستحيل هذا est-ce qu'il y a تيختصروا فهمتوا حيت هما تيبداو بزاف ديال الحروف ما تيقولوهمش ما تينطقوهم بزاف. تنتمنى الفكره تكون بانتكم. خليوا لي بالكومونتير شحال كتبتوا شحال جبتوا صحيح. تنتمنى انكم تكونوا في هذا الفيديو جبتوا كلشي. وحاولوا الله يخليكم نصيحه الا عندك شي اوبجيكتيف باغي توصل له حاول تثبت به. والناس الا مدوا لك يد المساعده حاول انت تمد لهم يد المساعده واخا بطريقه غير مباشره. وهذه غير البدايه. باقي جمل اخرى باقي عبارات باقي بزاف ديال الحوايج. كل مره غادي نحاول نوع لكم كل مره غادي ندير لكم حاجه تقريبا. هادشي غادي نبدا نحطو كل نهار باش هكا تخدموا معايا ا ديستانس. دي كور انتراكتيف اول مره غادي يكونوا يعني غير وجد لي راسك وغادي تتعلم هذا العام اللغه الفرنسيه ان شاء الله باذن الله كيف ما تعلموها اللي قبل منكم. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو باش تعمل الفائده مع لا فامي ديالكم لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم. عجبني بزاف هذيك النتيجه اللي شفت ولا الريزولطا اللي شفت ديالكم ديال لي فراز كيف صوبتوهم. فعلا تبارك الله عليكم. كاينين اللي جاوبوا صحيح 100%، كاينين اللي داروا بعض الاخطاء اي سيرتو الاخطاء اللي كانوا في لي برونون في الضمائر. هادشي علاش قررت ان شاء الله بان الدرس الثاني غادي نركز لكم على واحد الضمير اللي هو مهم بزاف وغادي نعطيكم دي فراز فيه وهكا غادي تعلموا واحد لافاصون اللي هي زوينه تعلموا الغرامير اي اون ميم طون تعلموا لا كومونيكاسيون. الوغ غادي يكون عندنا 6 ديال لي فراز. غادي يكون عندنا شحال 6 ديال لي فراز يعني 6 ديال الجمل. بغيتك تخلي لي في لي كومونتير تخلي لي شحال من جمله جبتي صحيح وبلا ما تغش بلا والو راه تكسر. هادو دروس تفاؤليه يعني تنعطيك الجمله باللغه العربيه تنعطيك 30 ثانيه باش تترجمها. الناس اللي اول مره تيشوفها تنشرح لهم 30 ثانيه باش تترجمها اي ابري تندير انا التصحيح. عاوتاني تنعطيك لو دوزيام فراس عاوتاني تنعطيك 30 ثانيه انت تدير هكا نورمالمون تنخدموا في الاخر تكتب لي الريزلطا انت تعرف راسك شحال جبتي. اتفقنا ديما الامتحان غادي يكون على 6. اتفقنا. تتمنى لكم التوفيق وركزوا معايا وان شاء الله غادي تتعلموا بكل بساطه. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نركز لكم على واحد الضمير اللي هو مهم بزاف كيتسمى برونون كومبليمون دوبجي ديريكت. غادي نشرح لكم على سمينا هاد السميه هادي. يعني غادي نعطيك دابا جمله وغادي انت دير لي الترجمه ديالها بطبيعه الحال. هل ستشتري هذه الكتب؟ هل ستشتري هذه الكتب؟ هل ستشتري هذه الكتب؟ ديجا درنا هل معناتها باللغه الفرنسيه هي اسكو. هل ستشتري هنا لو فيرب عندي اللي هو اشتي. حاولوا تركزوا عرفوا اين زمان حيت بزاف فيكم باقي تخطا في الازمنه. حاولوا تركزوا عرفوا اين زمان باش ما تخطئوا فيه حتى شي حاجه. اتفقنا. هل ستشتري هذه الكتب؟ حاولوا غير تركزوا بشويه عليكم. حاولوا تركزوا الله يخليكم باش تجيبوا ان شاء الله كلشي صحيح. فوالا كي قلت لكم عندكم 30 ثانيه. هل ستشتري هذه الكتب؟ ركز معايا غادي نديرو ان شاء الله دابا التصحيح ديالها. هل هي اسكو ستشتري est-ce que tu vas acheter? Est-ce que tu vas acheter? Est-ce que tu vas acheter ces livres? Est-ce que tu vas acheter ces livres? هل ستشتري هذه الكتب؟ Est-ce que tu vas acheter؟ هنا عندي لو فيرب acheter في الفيتور. تعرفنا نقدر نقول tu achèteras مي حنا درناه مع لو فيرب al. هل ستشتري هذه الكتب؟ هذا هو الجواب الصحيح. نعم سأشتريها. نعم سأشتريها. نعم سأشتريها. هنا خصك تدخلي ضمير. اللي تيعود على هذيك الها. اتفقنا. الوغ ركز عندك 30 ثانيه عاوتاني في هاد لافراز هادي. Est-ce que tu vas acheter ces livres?
est-ce que tu vas acheter ce livre? فوالا كنقول لكم 30 ثانية. نعم سأشتريها، تنقولوا وي هي نعم، وي تنديرو فيرغول، وي سأشتريها. الوغ دابا الفيتور غادي نقولو جو في، الوغ وي جو في. ركز معايا، غنحط لو فيرب نحطو في الفيتور، غادي نوريك شنو غادي ندير. عندي هنا اشتي بارفي، ولكن ها انت وي جو في اشتي، هنا جو في اشتي ساشتري، ولكن انا بغيت نقول لك بان ساشتري هذيك ديالك الكتب. هنا ترجعوا، ركز معايا لواحد الطريقه اللي هي زوينه وغادي تعجبكم. ترجعوا لهنايا سي ليفر، هنا لي ليفر ها هما، عندي سي يعني عندي الجمع، يعني شحال؟ واش ليفر واحد ولا جوج ولا ثلاثه ولا بزاف؟ الوغ بزاف تنقولوا لي، يعني هنا تنشري تنقولوا وي جو لي، وي جو في لي زاشتي. الوغ نحاول نكتب باش نصغر باش نشوفهم باين. Oui, je vais les acheter. Oui, je vais les acheter. على متى تعود هاد لي؟ تتعود نورمالمون على لي ليفر. اتفقنا؟ بارفي. خصك تكتب هكا، ما تمشيش هكا غادي تحسب الصحيح. غادي ندوزو للجملة الثالثة. عاوتاني هل ستشاهدون الفيلم؟ هل ستشاهدون الفيلم؟ هل ستشاهدون الفيلم؟ هنا لو فيرب فوار، ولكن فاش لو فيرب فوار؟ عاوتاني في المستقبل. انا دابا بسطت لكم هل ستشاهدون الفيلم. هل بطبيعه الحال هي اسكو، انا تنسهل لكم لي فراز اللي غادي نعطيكم اليوم كلهم فيهم اسكو، يعني سو سون دي كيستيون مالهم فيرمي، يعني لا ريبونس ديالهم تكون يا اما بوي يا اما بنو. اسكو كنت غادي نترجم عندكم 30 ثانيه. هل ستشاهدون الفيلم؟ هنا راه جمع، غادي نزيد تحاولوا بقات 10 ديال الثواني. ركزوا غير بشويه عليكم. الوغ نديرو التصحيح. هل هي بطبيعه الحال اسكو ستشاهدون لو فيرب فوار. اسكو vous allez voir. هاد القضيه ديال اللي تنشدوا الفيرب تنخليوه نفسه في المستقبل، تتشد لو فيرب خليه نفسه وحط قبل منه لو فيرب الي في البريزون. مثلا تنقول لك مثلا جو مونج، دابا انا اكل. الا بغيت نقول لك غادي ناكل تنقول لك جو في مونجي، شديت غير لو فيرب الي حطيته حداه في البريزون، وجدت حداه لو فيرب اللي باغي نعرضو في المستقبل وتنخليه نفسه. جو في مونجي، جو في فوار سأرى. اتفقنا؟ مثلا جو في دونسي سأرقص، جو في شونتي. فهمتوا؟ نتمنى الفكره تكون بالكم. Est-ce que vous, vous allez voir, est-ce que vous allez voir le film? واش غادي تشوفوا الفيلم؟ مثلا عاوتاني لن نشاهده. اتفقنا؟ لن نشاهده. الوغ عندكم 30 سكوند ونديرو التصحيح ديالو. حاولوا تركزوا، غتكون بزاف. تنعطيكم دي فراز اللي يقدر تقريبا كلشي يديرو. برافو تبارك الله عليكم. الوغ 30 ثانيه دازت. هنا راه كان نديرو غوغاردي، مي سي ميو اننا نديرو لو فيرب فوا. اتفقنا؟ راه تيبدا غوغاردي، هاد تشاهد راه بحال كاينه راه هي اللي تنعرفوا بانها فوا، مي تشاهد راه نقدروا نديرو غوغاردي اللي بغى يدير غوغاردي. ما تنديروش ترجمه حرفيه، ما تنديرو بالمعنى. نون لا اسكو قلنا لا لن نشاهدها. نو هنا ركز معايا راه عندكم بزاف. هنا لن نشاهدها يعني عندنا الجمع، يعني لو فيرب فوار في الفيتور. غادي نقول مثلا سنشاهد، هنا لا لن نشاهد. الوغ الا بغينا نقولوا سنشاهد تنقولوا nous allons voir. نحطوها ونديروا النفي ديالها. نو nous allons voir. تتمنى تكون باينه لكم. ركزوا معايا. هنا غادي نقولوا عندي ان او تنحذف الاو تندير هاد لاكسون. الوغ ركز معايا. با
هنا الا خليناها نو نو نالون با فوار، لن نشاهد، لن نشاهد، ولكن بغيت نقول لك لن نشاهد اللي هو شنو هو لو فيلم. الوغ هنايا عندي فيلم، لو تتجي لهنا وتتحط، تنقولوا الوغ تنقولوا نو نو نالون با لو فوار. الوغ هذا هو الدرس اللي بغيت نشرح لكم هنايا لي برونون دو كومبليمون دوجي ديريكت. هاد لي برونون الا لاحظتوا كومبليمون دوجي ديريكت، الا لاحظتوا في هاد لي فراز هادو هانتوما شوف، est-ce que tu vas acheter le verbe شتو ها هو الكومبليمون جا ديريكتومون ابري لو فيرب، يعني كومبليمون دوجي ديريكت. عاوتاني هنا فيان ديريكتومون ابري لو فيرب، يعني كومبليمون دوجي ديريكت، حيت ماشي بريسيدي بار ان بريبوزيسيون. دونك لا ديفيرونس بين كومبليمون دوجي ديريكت و كومبليمون دوجي انديريكت. يعني هنايا هاد لي برونون ديال من ديال كومبليمون دوجي ديريكت ساهلين بزاف. ركز معايا، الا كان عندك دابا هنايا هذا سي، هذا حيت الجمع تيكون عندي نورمالمون لي، يعني تنجي تنحطها هنا. هذا نورمالمون نقدر نقول لو فيلم ولا سو فيلم، يعني غادي نجي نحط لو. الا كان عندي لا تنحط عاوتاني لا. هادشي اللي كاين في الضمير، تنروبلاسي بهذيك الحاجه. مثلا لو فيلم تنقول لا، مثلا لا تيليفزيون تنقول لو فيلم تنقول لو، لا تيليفزيون تنقول لا، لي زونفون تنقول لي، يعني تنروبلاسي بهذاك لارتيكل. اتفقنا ولا اتفقناش؟ نتمنى الفكره تكون واضحه. شوف في هذا ليكزومبل الاخر اللي غادي نعطيكم غادي ندخلوا مؤنث. دابا درنا مفرد مذكر جمع، دابا غادي نشوفوا ان شاء الله المؤنث. مثلا هل سيشاهد التلفاز. ركزوا دابا هنا ما نديروش، دابا نهضروا على التلفاز ما غاديش نديروا فوا، غادي ندخلوا لو فيرب غوغاردي. اتفقنا راه على حسب لي فيرب راه تتبدل المعنى ديالهم على حسب الجمله. هل سيشاهد التلفاز. الوغ راه هو في الفيتور، لي فراز اللي عطيتكم اليوم راه في المستقبل ودخلنا فيهم لي كومبليمون دوجي ديريكت. تتمنى الفكره تكون واضحه، تنبغي نصعب لكم مره باش تستافدوا. ركزوا معايا، حاولوا عندكم 30 ثانيه. خص ضروري ما ديرلكمش هذاك الشيء بازيك. عاوتاني راه قلتوا لي نتوما ديجا، قلتوا لي بان سي ميو تبدا دير لنا دي فيديو يكونوا شويه بلو افونسي. هادشي علاش غادي وتنصعب لكم، يعني باغي تختبر راسك وباغي تتعلم، فضرب عصفورين بحجره واحده، اختبر راسك اون ميم طون تعلم. صافي. هل سيشاهد التلفاز. هو دابا راه هو. الوغ نبداو الترجمه. هل هي اسكو هو بالفرنسيه هي اسكو. نورمالمون تتكون عندي او نخليوها. هل سيشاهد تتحذف او تندير هاد اللعيبه. اسكيل regarde la télévision. Est-ce qu'il regarde la télévision. Est-ce qu'il regarde la télévision. هل سيشاهد. Est-ce qu'il ركزوا. Est-ce qu'il va regarder حيت راه مستقبل، انا راه نسيت. Est-ce qu'il va regarder la télévision. هل سيشاهد التلفاز. نزيدكم نكمل لكم الافراز. نعم سيشاهدها. نعم سيشاهدها. نعم سيشاهدها. يلا عندكم 30 سكوند. نتمنى انكم تكونوا جاوبتوا على اغلبيه الجمل الصحيحه. مي هذا راه اللي جاوب غير فوق، جاوب على 4 في هذا، جاوب فوق من 3، جاوب 4، راه النيفو ديالو مزيان. راه اللي جاب غير 4 صحاف هادو راه النيفو ديالو مزيان. يكون غير ما نقل من حتى شي حاجه، اعتمد على راسو، راه النيفو مزيان. نعم سيشاهدها، راه هو سيشاهدها يعني في الفيتور. حاولوا نديروا الترجمه ديالها. وي سيشاهدها. ركز معايا. il va la regarder. Oui, il va la regarder. هانتوما هذه هو، هذه فا تتعود على هذه باش تردوا في المستقبل وتدخلوا هذا بحال هنايا. هو هذا تيعود عليه وتدخلوا هنا، عاوتاني هو تيعود عليه وتدخلوا هنا. تفقنا ولا ما تفقناش؟ ماشي شي حاجه اللي صعيبه، ولكن اون ميم طون ماشي شي حاجه. هنا ملي جبنا هذيك لا، ها هي اللي حطينا هنا رومبلاسات. لي شنو رومبلاسات؟ فعاود نقول لك وي il va regarder la télévision. جبتها رومبلاسيتها. تفقنا ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، وكيف قلت لكم ماشي شي حاجه اللي هي سهله. هادشي تيجي بالتمرن، تيجي بالضبط الاساسيات ديال اللغه الفرنسيه. هادشي اللي تنقول لكم الا بغيتي تتعلم لا لونغ فرونسيز راه سي ميو انك تضبط لا كونجيغيزون، تضبط الغرامير، تضبط شويه ديال لورتوغراف، وهكا ان شاء الله غادي تافونسي في لابونتيساج ديال هاد لا لونغ. باغ كونطخ الا بغيتي غير تحفظ دي فراز، واش انا غادي نقول لك هاد الجمله غادي تعرفها وانت حافظها؟ ما يمكنش، راه خصك تبنيها. انا تنتمنى انكم تعلموا تبنيو لي فراز، تعلموا غير بشويه بشويه هذاك الشيء، شويه ديال القواعد، شويه ديال لا كونجيغيزون، شويه ديال لي تاع، شويه ديال لي زيكسبريسيون، وتبقاو غاديين في لو بون شومون باش تعلموا هاد لا لونغ. راه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، مي اون ميم طون ماشي شي حاجه اللي هي سهله. يعني تطلب منك واحد لي فور اللي خصك ديرو شاك جور، بحال تتريني، خصك تريني كل نهار باش تحافظ على لا كونديسيون فيزيك ديالك.
تتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو، حيت انا متاكد بانكم غادي تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وغادي يستافدوا ان شاء الله الناس اخرين الا تبارطاجاو وشافوا لا فيديو. الدرس ديالو ان شاء الله هو الدرس رقم 3 في السلسله ديال تعلم التواصل بالنسبه للمستوى المتوسط. عجبكم بزاف هاد لي كور انتراكتيف، يعني الدروس التفاعليه، هادشي علاش غادي نستمروا فيهم وغادي نبقاو نعطيكم ان شاء الله معلومات وطرق اللي هي جميله باش تعلم تكونيكي تو سامبلومون في لي ديفيرونت سيتاسيون دو لا كومونيكاسيون. الوغ كل درس نحاول نعطيكم تندخلوا فيه قواعد ديال اللغه اي اون ميم طون تندخلوا فيه لا كومونيكاسيون، حيت البروبليم اللي عند بزاف ديال الناس فيكم هو التواصل. هادشي علاش نحاول نسهلوا لكم هاد الحاجه باش كلكم تستافدوا ان شاء الله وتتعلموا وما تبقاش عندكم اشكاليه. حاجه وحده اللي تنطلب منكم هي تبارطاجيو لا فيديو باش ان شاء الله كلشي يستافد. والناس اللي اول مره غادي تشوف هاد لا فيديو هاد الدروس هذه هي دروس تفاعليه، يعني تنعطيك وانت تتجاوب، تنعطيك السؤال وانت تتجاوب، ابري تندير التصحيح، وفي الاخر تكتب لي في لي كومونتير شحال من جواب جبتي صحيح، هكا باش نشوفكم واش راه مزيان ولا باقي فين عندكم الاشكاليه. الحوايج اللي جاوكم صعاب ولا ما فهمتوهمش تقدروا تقولوهم لي حتى هما في لي كومونتير باش نتوما ندير عليهم درس خاص. اتفقنا؟ الوغ نبداو على بركه الله باش ما نطولوش في هاد الكونيكسيون. فوالا اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا الدرس بحال البارح في الدرس رقم 2 شفنا لي برونون كومبليمون دوبجيديرات ودرناهم في اسئله ودرناهم في اجوبه هكا باش فهمنا القاعده بواحد لا فاصون اللي هي زوينه وجديده ما كايناش. الوغ هنا ديما خص يكون الابتكار، طرق التعلم خص الانسان ديما يقلب ويكون كرياتيف باش يحاول يعطي واحد اللمسه ولا واحد الاضافه للناس، حيت هذوك الطرق القديمه ما استافدوش منهم بزاف ديال الناس. الوغ ركزوا معايا الله يخليكم. دابا ان شاء الله الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا واحد القاعده ولكن في نفس الوقت غادي ندخلوها في التواصل. ركز معايا، غادي نعطيك سؤال، غادي نعطيك 30 ثانيه وغادي تجاوب عليه. غادي نبداو بالسؤال الاول. اين كنت بالامس؟ الوغ هذا هو السؤال الاول، اين كنت بالامس؟ عندكم 30 ثانيه حاولوا تجاوبوا لي عليه، وقفوا لا فيديو نتوما الا بغيتوا، حاولوا تجاوبوا لي عليه باش ديروا التصحيح ديالو. اين كنت بالامس؟ هنا عندي اداه ديال الاستفهام، هنا كنت وهنا بالامس. بالامس راه باينه شنو هي. اين كنت بالامس؟ فوالا عندكم 30 ثانيه كما قلت لكم باش ديروا التصحيح ديالو. برافو تبارك الله عليكم. الوغ اين شنو هي؟ اين واحد البرونون انتيروغاتيف تنحاولوا نستعملوه باش في الاستفهام، هو او. نحاول نكتب الازرق باش يجيو مختلف الاسئله عندنا شويه. او راه كاينه او وكاينه او. اين كنت هنا لو فيرب اتر. ركز معايا هنا راه هذا لو فيرب اتر حيت الفعل كينونه. لو فيرب اتر في لامبارفي، يعني ما دير ليش حاجه اخرى من غير لامبارفي. الا درتي من غير لامبارفي درتي باسي كومبوزي راه خطا. هنا كنت بالامس، يعني هنا عندي واحد المده كنت بالامس. او نقدروا نكتبوها بجوج ديال لي فاصون، او ايتي tu، ou bien نقدروا نقولوا où tu étais. اللي كتبتيها صحيح، où étais-tu l'inversion de sujet، ou bien où tu étais. وبالامس هي hier. فوالا هذا هو السؤال ديالي، où étais-tu hier ou bien où tu étais hier. جوجهم صحاح. نديرو دابا الجواب ديالها. دابا ركزوا معايا، هادشي اللي تنقرا لكم راه خصك تفهم واحد الحاجه، راه هاد الجمل ما تهضروش باش تحفظهم، تنعلمك كيفاش ديرهم وانت غادي تولي تتبدلهم. نقدر نقول لك اين كنت بالامس، اين كنت في الصباح، اتفقنا؟ اين كنت في الاسبوع الماضي، اين كنت في السنه الماضيه، يعني راه تيتبدلوا، اتفقنا؟ يعني هاد الحوايج راه تيتبدل، يعني من جمله واحده تقدر تخرج عشرات الجمل، خصك غير تكون ذكي واحد شويه. اين كنت بالامس؟ كنت عند عمي. كنت عند عمي. الوغ كنت عند عمي. مادام سولت اين كنت خصك تجاوب انت كنت، يعني طبعا الحال اين فيرب اتر فاش طبعا الحال في لامبارفي. ديما السؤال فاش يتسولني في شي زمن خصني نجاوب بهذاك الزمن اللي تسولني فيه، هذه عقلوا لي عليها مزيان الله يعطيكم الصحه. وفاش تيتسولني اين الجواب خصو ضروري يكون شنو؟ مكان. راه اللي متبع معايا غادي يفهم هاد الحوايج وديجا شرحناهم، يعني غادي نحاولوا نجاوبوا عليه. اين كنت بالامس؟ كنت هو لو فيرب اتر في لامبارفي. جيتي عند هي شي. عمي هنا عمي، يعني هنايا عمي يعني هنا ادجيكتيف بوسيسيف. مون اونكل. جيتي شي مون اونكل، كنت عند عمي. جيتي شي ما طونط، كنت عند خالتي. جيتي شي مي بارون، كنت عند ابوي. جيتي شي مون فخير، كنت عند اخي. جيتي شي ما سور، كنت عند اختي. يعني تقدر دير بزاف ديال الجمل بطبيعه الحال من جمله واحده، اتفقنا؟ هذا هو الاهميه انا عندي في هذا الشيء. ندوزو لا 3 فاز.
أين أنت الآن؟ الآن أين أنت الآن؟ فينك دابا؟ فينك دابا؟ أين أنت الآن؟ إلا لاحظتوا أين ديجا درناها ديما تدخل لكم واحد الحاجة باش تبقاو تعاودوها في نفس بحال أستو هذيك المرة. اتفقنا؟ عاوتاني دابا نبدا أين أنت الآن؟ أين هي بطبيعة الحال و أنت الآن. 30 ثانية نحاولوا نديرو التصحيح إن شاء الله. أين أنت الآن؟ أين أنت الآن؟ فوالا نحاولوا نديرو التصحيح. أين أنت؟ أين و هنا أنت هنا عاوتاني لو فيرب إتر مي فاش في البريزون حيت دابا تنهضر لك على دابا الآن. هنا تنقولو جو سوي tu es ou tu es ولا تنقلبوها ou es-tu. اتفقنا؟ نقدروا نقولوا ou tu es الآن maintenant فوالا. ولا هذه نقدروا نديروا لها où es-tu l'inversion sujet où es-tu maintenant. اتفقنا؟ تتمنى الفكرة تكون واضحة. هنا أنت يعني لو فيرب être في البريزون حيت دابا تنهضرك على الآن. أنا في العمل. أنا في العمل. أنا في العمل. عندكم 30 ثانية. أنا في العمل. ديما لو فيرب اللي تسولني هو اللي تنجاوب به. تسولني بلو فيرب إتر غادي نجاوب بلو فيرب إتر. تسولني في لو فيرب إتر في البريزون غادي نجاوب بلو فيرب إتر في البريزون. يعني كون ذكي راه هادشي خصو غير شوية ديال التركيز باش تفهم. أين أنت الآن؟ أنا في العمل. عندكم 30 ثانية كنقول لكم. هادشي راه ساهل دابا تنحاولوا مرة صعيب مرة ساهل مرة صعيب مرة ساهل باش تحاولوا تمشيو معنا في الريتم اللي هو هذا. الوغ نحاولوا نجاوبوا عليه. أنا جو سوي في العمل. جو سوي أو ترافاي. عاد نقول لك جو سوي أ لو ترافاي أ بلوس لو شنو تساوي لو أو ترافاي. اتفقنا؟ جو سوي أو ترافاي. حاولوا تقيدوه. غادي ندوزو لا كاتريام فراز. أين ستكون غدا صباحا؟ أين ستكون غدا صباحا؟ هنايا ستكون يعني الكينونة ولكن فوقاش واش دابا؟ نو خصك انت تركز وعارف. أين ستكون غدا صباحا؟ عندكم 30 ثانية. أين ستكون غدا صباحا؟ عندكم 30 ثانية. بارفي نديرو التصحيح. أين هي و ستكون هنا لو فيرب إتر فاش في الفيتور. برافو اللي قال الفيتور اللي عرف الفيتور راه برافو. حيت ستكون عاد غادي تكون. هانتوما إلا قلت لك دابا راه البريزون كنت راه لامبارفي. اتفقنا؟ ولا درت راه هادي نورمالمون باسي كومبوزي. غادي ندير ولا غادي نكون هنا الفيتور. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا على هادي. و هنا نقدروا نكتبوها بجوج ديال الطرق. هنا نقدروا نقولوا ou tu seras demain اللي هي غدا matin اللي هي صباحا. ou tu seras demain matin. نقدروا نقولوا ou tu vas être. هنا قلنا باننا نقدروا نستعملوا لو فيرب الي تنخليوه في البريزون تنزيدوا حداه لانفينيتيف ديال لو فيرب باش هذاك لو فيرب تيتابليكا عليه الفيتور بروش. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ اللي هي او tu vas être يعني لو فيرب être لو فيرب انا ستكون حيت هذا المستقبل. كاين هذه القاعده يعني اللي كتب هذه ولا هذه بجوج نسخات. او tu seras demain matin ou tu vas être demain matin يعني اللي كتبهم صح. أين ستكون غدا صباحا؟ سأكون في المنزل. سأكون في المنزل. اتفقنا؟ حاولوا عندكم 30 ثانية. سأكون عاوتاني هنا راه باينة فينا ما زمان. راه قلت لكم ديما الزمان اللي تيتسولك هو اللي تتجاوب به. ما تجيبش تفلسفش كيف تنقولوا. الزمان اللي يسولك فيه سولك في البريزون جاوبوا في البريزون. سولك لا بارفي سولك في الفيتور جاوبوا في سولك باسي كومبوزي جاوبوا بهذا. باش ما سولك جاوبوا. تفلسي فراه غير يخرج عليكم ما غاديش تخليك الثاني. سأكون في المنزل. برافو. الوغ نحاولوا نجاوبوا. جو كاينين جوج طرق نقدروا نقولوا جو سوغي. اتفقنا؟ جو سوغي à la maison. Je serai à la maison. Ou bien je vais être. Je vais être. Le verbe être, le verbe aller, présent.
بلس انفينيتيف اللي هو لو فيرب شنو تابليكا لي يعني لو فيرب اتر في المستقبل. يعني هادو غير قواعد خصكم ولا قوالب خصكم تعرفوهم وتبداو تجاوبوا. الوغ où tu seras demain matin? Je serai à la maison. Où étais-tu hier? J'étais chez mon oncle. Où tu es maintenant? Je suis au travail. Alors ce sont des phrases اللي هما simple mais خصك تركز ومن الجمله كل جمله نقدر نردها عشرات الجمل. يعني انا ماشي راه العبره كيف تنقولوا العبره ماشي غادي نعطيك جمله تحفظها، نون خصني نعلمك جمله كيفاش ديرها باش تبدا تبدلها باش تولي كابابل انك تبدلها تو سامبلومون وتقدر تعبر اي موقف كنتي ديال التواصل. تنتمنى الفكره تكون بانتكم. خليو لي شحال جبتوهم الجمله، تنتمنى انكم تكونوا جبتوهم بالصحاح، تنتمنى الصراحه انكم تكونوا جبتوهم بالصحاح. وما تنساوش تخليو دي لايك ولا لي جيم اي اوسي تبارطاجيو لا فيديو مع لا فامي ديالكم مع لي زامي ديالكم وفي لونطوراج ديالكم. ولا تندير واحد ليفور باش كلكم تستافدوا غراتوي. بارطاجيو لا فيديو ما فيها باس تاخذ لو ليان تمشي للفيسبوك تمشي للواتساب بارطاجي لا فيديو. قول هذا الاستاذ تيشرح دروس، قول هذاك الشيء اللي انت فهم اللي جاك، اما تنشرح مزيان اما تنشرح خايب، المهم غير قول هذاك الشيء اللي جاك. بارفي. الوغ غادي نبداو على بركه الله. نهز لي ماركور باش نكتب. ركزوا معايا الله يخليكم. الدرس اليوم ان شاء الله غادي يكون ان بو سبيسيال. حاولوا تركز معايا. ديما مورا تنعطيكم دي كيستيون جمل وانتم تترجموا. غادي نبداو باول جمله. ها هي باللغه العربيه نكتبها لكم. ما هذا. ما هذا. جمله بسيطه جدا هذه. ما هذا. الوغ عندكم 30 سكوند حاولوا تجاوبوا عليها باش تشوفوا الفكره اللي غادي نخدموا بها ان شاء الله. جاوبوا على هذه جمله عاديه. عندكم 30 ثانيه. ما هذا. ما هذا. فوالا. وهذا الشيء حاولوا تخدموه. انا تنوريكم البدايه نتوما كملوا من عندكم. وهادو هما لي ميثود باش نخدم مع الناس بالفلوس نورمالمون، هذوك اللي تيقراو عندي بطبيعه الحال. الوغ الا كنتي انتريسي من في الاول ديال الشهر ولا في الاخر ديال الشهر تقدر دابا في الاخر ديال الشهر الجاي ان شاء الله تقدر تواصل معايا. راه تندير انونس بالناس اللي باغيين يقراو معايا يقراو في الخاص هنا باش تتعلموا. هانتوما تشوفوا هنا تنعطيكم كيلكو زيكزامبل. هادشي راه غير شويه من بزاف اما الناس راه تدخل تولي مزيانه. الوغ ما هذا تنقولوا اون فرونسي تنقولوا qu'est-ce que c'est. Qu'est-ce que c'est. Qu'est-ce que c'est. ما هذا. Qu'est-ce que c'est. alors دابا انا بغيت ندير الجواب. الجواب انا ما غاديش نقوله، انا غادي نخليك انت تقوله. مثلا شي واحد قال لك Qu'est-ce que c'est. غتشوف شنو تتشوف هو اللي غادي تجاوب. Qu'est-ce que c'est. Qu'est-ce que c'est. جاوبني عليه. Qu'est-ce que c'est. كتب لي شنو هذا الشيء. ما هذا شنو هذا. اتفقنا؟ تجاوبني عليه. Qu'est-ce que c'est. جاوبني عليه. عندك 30 ثانيه جاوبني على شنو شفتي. اتفقنا؟ شنو شفتي جاوبني عليه. Qu'est-ce que c'est. Qu'est-ce que c'est. عندك كيف قلنا 30 ثانيه جاوبني على شنو شفتي. هادشي اللي شفتي حاول تجاوب عليه، ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. بارفي. الوغ هادشي اللي شفنا شنو هما ستيلوات. الوغ تنقولوا عندي شحال، عندي واحد ولا جوج ولا بزاف، عندي اكثر من واحد. تنقولوا سو سون. سو سون. كيس كو سي. سو سون دي. سو سون دي ستيلو. سو سون دي ستيلو. سو سون حقا فاش يكون عندي جمع تنقولوا سو سون. سو سون دي ستيلو. اتفقنا؟ نعاودو عاوتاني. ما هذا. بطبيعة الحال دابا عرفتوها. كيس كو سي. Qu'est-ce que c'est. Parfait. دابا غادي نبدل لكم. Qu'est-ce que c'est. Qu'est-ce que c'est. عندكم 30 ثانية. Qu'est-ce que c'est. جاوبوني. Qu'est-ce que c'est. هذه ساعة. الوغ باينة. Qu'est-ce que c'est. عندكم 30 ثانية حاولوا تجاوبوني على شنو سولتكم أنا ولا شنو شفتي نتايا. 30 ثانية. Qu'est-ce que c'est. Qu'est-ce que c'est. عندكم 30 ثانية حاولوا تجاوبوا. باش نقول لكم الدرس ديال اليوم غادي يعجبكم. فوالا. الوغ شنو شفنا؟ شفنا ساعة. الوغ غادي نقولو سي اون مونطر. C'est une montre. C'est une montre. إنها ساعة. إنها ساعة.
Qu'est-ce que c'est? C'est une montre. عاوتاني عندي سؤال آخر، ما هذا؟ alors شنو هي ما هذا؟ خصك دابا تولي تنطفي. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? دابا السؤال اللي غادي نسولكم هذا. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? عندكم 30 ثانية. هاهو. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? عندكم 30 secondes. حاولوا تجاوبوني على شنو شفتو exactement. ما هذا شنو شفتي؟ Voilà, 30 secondes. Qu'est-ce que c'est? هادوك نظارات، ولكن ما عنديش واحد، عندي جوج. مثلا غادي نقولوا ce sont des lunettes. Ce sont des lunettes. Ce sont des lunettes. إنهم نظارات. غنزيدو وحدة أخرى، مثلا ما هذا؟ Qu'est-ce que c'est? Voilà. حاولوا تعقلوا عليها كيفاش تنطق وكيفاش تكتب. Qu'est-ce que c'est? Voilà, عندي هذا. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Voilà. Qu'est-ce que c'est? عندكم 30 ثانية. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? عندك 30 ثانية. حاول تجاوبني، كتب لي داكشي يكون صحيح. شنو شفتي في هاد لا فوتو ولا في هادشي اللي وريتك أنا دابا؟ Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? شنو شفنا حنا؟ فوالا، شنو شفنا؟ شفنا واحد الحاسوب، وان فرونسي تنقولو اورديناتور. نقولو سي ان اورديناتور. سي ان اورديناتور. سي ان اورديناتور. الوغ مزيان، فاش نبغيو نسولو، ركز معايا دابا القاعده اللي غادي نشرحها. فاش تبغي تسول على شيء، تتسول بكيس كو سي، ما هذا. فاش تبغي تجاوب على هذاك الشيء يقدر يكون بجوج ديال الحالات، يقدر يكون، ركز معايا، يقدر يكون مفرد، يقدر يكون جمع. فاش يكون مفرد تنقولوا سي وتنزيدو حداها، مثلا سي ان اورديناتور، سي اون مونطر. هنايا عندي مفرد، قلت لك كيس كو سي، سي اون مونطر. كيس كو سي، سي ان ستيلو. كيس كو سي، سي ان اورديناتور. هنا عندي الجواب، عندي مفرد، فعندي غير واحد. باغ كونطخ فاش يكون عندي جمع تنقولوا في الجواب سو سون تنزيد حداها. باغ اكزومبل qu'est-ce que c'est? Ce sont des stylos. Ce sont des stylos. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des lunettes. Qu'est-ce que c'est? Ce sont تتقول شنو هما. واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ تتقول شنو هما هذوك الحوايج. الا كان عندك المفرد ركز معايا، باش نبغيو نسولوا على شيء عقل، شيء تنسولوا بكيس كو سي. فاش نبغيو نجاوبوا الا كان مفرد تنقولوا سي وتنزيدوا حداها شنو بغينا. هاي سي تنزيدو حداها شنو بغينا. باش يكون عندي جمع تنقولو سو سون تنزيدو حداها شنو بغينا. صافي هذه القاعده ديال اليوم، وهادشي اللي بغيت نوريك. يعني حوايج بحال هكا اتفقنا. حاول تركز لا تكستر، حاول تخدم هاد الحوايج. حاول دابا في البيت ديالك ولا في الشومبر ديالك ولا في العمل ديالك ولا في اي بلاصه، سول راسك وجاوب راسك. والحاجه اللي باقي ما تتعرفها شنو تتعني اكزاكتومون، مثلا هذا طابلو، مثلا هذا بغوص، مثلا شنو، مثلا شنو حدايا، مثلا هذا كاسكيت. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ مثلا شنو حداك انت قول، مثلا ميور، هذا حائط. اتفقنا؟ مثلا هذه لومب، مثلا شنو حداك بورت اكسيتيرا. هذوك الحوايج مثلا تقول سي اون لومب، سي ان، مثلا سي مثلا سي اون كاسكيت. تتقول شنو حداك ولا هذوك الحوايج اللي تخدم بهم هكا. والحاجه اللي ما فهمتيش تدخل تقلب على معناتها وتتشركها تردها في جمله نتايا لراسك. هادو هما الافكار، هادو هما الفكرات، هادشي كيفاش خصك تخدم. هادو سو سون دي ميثود افيكاس بوغ ابروندر نيمبورط كيل لونغ، ماشي غير لا لونغ فرونسيز. راه كيف قلنا راه هاد لي ميثود تتخدم بهم تتعلم بزاف ديال اللغات، ماشي غير لا لونغ فرونسيز. هاد الدروس اللي تنقرا لكم في لا كومونيكاسيون ماشي غير في اللغه الفرنسيه، راه تقدر تخدمهم في اللغه الانجليزيه، تقدر تخدمهم في الاسبانيه، في الالمانيه، في الشينويه، في اي لغه كيف ما بغات تكون. سو سون دي ميثود افيكاس تيتقراو في مدارس عليا، ما تيتقراوش في بلايص عاديه. باش نقول لكم الصراحه، حيت تعطيو ريزولطا في المده القصيره ولا في الزمن القصير.
ما تحتاجش مده طويله. يعني الشخص يجي في 3 موا يقدر يبدا يكومونيكي تو سامبلومون، ما تبقاش عنده هذيك لا ديفيكولتي او نيفو ديال لا كومونيكاسيون. اتفقنا؟ ما تبقاش عنده تولي عنده لا كونفيونس ان سوا، تولي خونا كيفاش نقولوا ديما موتيفي بو ابروندر لا لونغ فرونسيز او بيان نابورت كو لونغ. سي بور سا هاد هما الحوايج اللي خصك تابليكيهم. il faut appliquer les choses pour l'apprendre. باش تاخذ الحاجه خصك تابليكيها تطبقها. هادشي اللي بغيت نوصل لك من لا فيديو ديال اليوم. سمحوا لي الا توترت الاخر، غير تنبغي نوصل لكم الفكره. حيت بزاف ديال الناس تحاول تبارطاجي معاهم وتسهل لهم وهما راسهم قاصح تيقول لك هادشي صعيب. ما صعيبه حتى شي حاجه. صعيب الا درتي انت في راسك صعيب، الا وهمتي راسك بان الحاجه صعيبه عاد تكون صعيبه. مي باغ كونطخ الا درتي بان هذيك الحاجه راها بوسيبل، الوغ راه سي بوسيبل انك دير هذيك الحاجه. باغ كونطخ الا قلتي امبوسيبل راه العقل الباطني ديالك قال امبوسيبل، يعني راه امبوسيبل غادي توصل لواحد الريزولطا فيها. انت اللي تجيك صعيبه وفاش تيجيك شي واحد تيدير شي حاجه ديك الحاجه انت اللي جاتك صعيبه تقول واو ما نعرف كي دارها. هو راه غير خدم واجتهد وابليكا الحوايج. هذا ما كاين. بغيت سؤال مثلا غادي نقول لك كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. مثلا كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. أنا بغيت نستعمل أداة هل، بغيت نسولك نيشان. كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. الوغ هنايا عندكم 30 ثانية. ابخي عاد نشرح لكم شنو درنا هنا اكزاكتومون. سمحوا لي على الخط حيت هذا هو الخط في السبور تنعرف نكتب مزيان، وتا الخط ديالي حتى نكتب شويه بالزربه. كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. راه كاع الناس اللي تيكونوا قراو في التعليم العالي تلقى الخط ديالهم ماشي هو هذاك. علاش؟ حيت تيكون البروف تيدوي وتيشرح وانت تاخذ دي نوت. فهمتوا؟ هادشي علاش دابا الناس اللي تيقراو في الطيب وهادشي تلقى الخط ديالو تما عيان. علاش؟ كاع اصحاب التعليم العالي خطهم عيان. تيكون الاستاذ تيشرح وانت تتقيد، ماشي تيعطيك دي بوليكوب. تيكون تيشرح وانت تتقيد تدير لي نوط، تنوطي هذوك الحوايج. يعني هو راه تيدوي وانت تتكتب. يعني كيفاش تتكتب بزروط كيف تنقولوا، ولكن انت فاش تقرا تتفهموا. راه كاع الناس اللي يكونوا قارين دوزوا التعليم العالي غادي يفهموني فاش غادي يشوفوا الخط ديالي غادي يهضروا لي. اما الناس اللي مساكن ما عارفينش يحسبوا هذا هو خط تيقولوا هذا تيكتب هكا. الوغ نبداو على بركه الله نديروا التصحيح. كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. هنا كانت عندك، اسمحوا لي نروح واحد الكلمة. كانت عندك سيارة حينما كنت في فرنسا. هنا عندك، هنا الوغ كاينه الملكيه. الملكيه يعني تنخدم لو فيرب افوار، ولكن انا قلت لكم فاش يكون عندك كان شنو تدير في لو فيرب كيف ما بغى يكون. فاش تبغي تصرفو تديرو في لامبارفي. في لامبارفي الوغ هنا لو فيرب افوار في لامبارفي تنقول لك tu avais. كانت عندك tu avais. كانت عندك توقنا. الوغ سيارة une voiture. كانت عندك سيارة هي tu avais une voiture. حينما هي عندها علاقة بالزمن، هي quand en français. quand كنت في فرنسا. هنا كنت، هنا لو فيرب être حتى هو كان يكون شنو l'imparfait. alors quand tu étais en France. quand tu étais en France. هنا بما ان البلد مؤنث تنديرو اون، فاش يكون البلد مذكر تنديرو او ا يو. اتفقنا؟ هادو حوايج ديجا شارحها الدروس. alors tu avais une voiture quand tu étais en France. اتفقنا؟ الوغ هنا سولتو، الا ما كتبتيش بحال هكا راه عندك تحسب شي جمله صحيحه. غادي نجاوبو نعم كانت عندي واحدة. نعم كانت عندي واحدة. هنا تفادينا التكرار. ما بغيناش نقول لك نعم كانت عندي سيارة حينما كنت في فرنسا. ما بغيناش نديرو التكرار، خصنا نتفاداو التكرار. يعني هنا خصك تدخل ضروري واحد البرونون. يلاه 30 ثانية. Tu avais une voiture quand tu étais en France. نقدروا نقولوا quand tu étais en France tu avais une voiture. فاش كنتي في فرنسا كانت عندك سيارة. الوغ كي قلت لكم عندكم 30 ثانية. حاولوا زربوا الله يخليكم باش نديرو ان شاء الله جمل اخرى. غير شويه ديال التركيز، هادشي ساهل، غير خصك شويه ديال التركيز. نديرو التصحيح. الوغ وي حيت ما عنديش فين نكتب هنا وي. نعم كانت عندي وي جافي. ركز معايا عاد نشرح دقه عاد ندير لكم واحد الحاجه. جافي كانت عندي اون فواتور. ركز. وي جافي اون فواتور. هنا درنا التكرار.
قلت لك tu avais une voiture quand tu étais en France. درنا التكرار ديال هذه ما عليه. انا بغيت نحيد هذه، باش نحيدها تندخل واحد البرونون اللي تنهضروا فيه على لا كونتيتي، واحد الضمير تنستعملوه فاش نبداو نهضروا على لا كونتيتي، على الكميه، 1 2 10 20 شويه بزاف، اللي هو البرونون اون. البرونون اون تيجي ديريكتومون على السوجي. وي الوغ تنقولوا نخليو هذه الازرق. وي نقولوا oui, je n'avais. Oui, j'en avais une. Oui, j'en avais une. نعم كانت عندي واحدة. كاين اللي يكتب عاوتاني وي جو لافي، يدير حتى انت هي هنا تقدر تجي، تبقينا حتى هي تقدر تجي هنا، حيت هنا غيتسمى برونون دو كومبليمون دوبجي ديريكت، حيت هذا راه برونون دو كومبليمون سوجي فيغ كومبليمون دوبجي ديريكت، نقدروا نروبلاسي حتى هذا، تبقينا نقول لك وي جو لافي اون. الوغ علاش؟ حيت كومبليمون دوبجي ديريكت نقدروا برونون كومبليمون دوبجي ديريكت نقدروا نروبلاسيوه بلو ولا بلا ولا بلي. ديجا درنا هذا الدرس وقيلا في الدرس الثاني لو كتعقل في الحلقه الثانيه. تنتمنى الفكره تكون واضحه، وتنتمنى تكونوا درتوا هاد الحوايج هادو. الله يعطيكم الصحه. خصنا نتفاداو ديما التكرار في الجمل ديالنا باش تبان هذيك اللغه ديالنا لغه زوينه. غادي ندوزو لا تخوازيام فراز. مثلا غادي نقول لك مثلا عندكم أسئلة أخرى. عندكم أسئلة أخرى. عندكم أسئلة أخرى. فهمتوا؟ واش عندكم أسئلة أخرى؟ الوغ هذا ساهل، نتمنى أنكم تجاوبوا عليه ساهل. عندكم أسئلة أخرى. عندكم أسئلة أخرى. عندكم أسئلة أخرى. فوالا غادي نديرو هذا التصحيح. عندكم أسئلة أخرى. غادي نقولوا عندكم هنا، عندكم عاوتاني لو فيرب افوار، ولكن فاش دابا في البريزون نديرو avez-vous. Avez-vous. Avez-vous d'autres questions? Avez-vous d'autres questions? عندكم أسئلة أخرى. نقدروا نقولوا est-ce que، هل لديكم أسئلة أخرى؟ est-ce que vous avez d'autres questions؟ ولا أو بيان نقدروا نقولوا avez-vous d'autres questions؟ اتفقنا؟ ساهلة، ماشي شي حاجة اللي صعيبة هذه. نعم. نعم عندنا. نعم عندنا. صافي بارك نسهل لكم. نعم عندنا. نعم عندنا. سهلة هذه، ماشي شي حاجة صعيبة. Avez-vous d'autres questions؟ Avez-vous d'autres questions؟ الوغ ركز معايا دابا، بغينا نجاوبوا على هذه. ركز في الجواب، راه خصك تولي تفهم هاد الحوايج. مثلا وي، انا سولني فو خصني نجاوب بنو. اتفقنا؟ نو. شنو عندي هنا؟ هنا لو فيرب افوار. نو زافون. وي نو زافون. هنا نقدر نجاوب بالطريقه البسيطه. افيفو دوطر كيستيون؟ وي نو زافون دوطر كيستيون. ولا نديرو دوطر. نعم عندنا اخر، ولا عندنا حوايج اخرى، عندنا اسئله اخرى. نقدروا نجاوبوا بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. هنا راه عندي كونتيتي، يعني نقدر ندخل شنو هو البرونون اون، يعني غادي نجيب اون هنا. وي نو اون افون. وي نو اون افون، وبلا ما ندير هاد دوطر، بلا ما نديرها كاع في مره. اتفقنا؟ يعني هاد الطريقه هادي هي زوينه. وي نو اون افون مثلا دو، نقدروا نزيدو دو. نعم عندنا سؤالين مثلا. اتفقنا؟ كاينين هنا بزاف ديال الاجوبه. هنا كيف ما درتي غادي يكون عندك صحيح. نعم عندنا نقدروا نجاوبوا بزاف ديال الطرق، ماشي طريقه واحده، باش ما نخلي لكمش مجال مغلوق. ماشي طريقه، نقدروا نجاوبوا بزاف. بغيتي دير برونون اون، بغيتي ما تجاوبش بالبرونون اون. اتفقنا؟ وي نوز افون دوطر كيسيون. وي نوز افون 3 كيسيون. وي نوز افون مثلا اون. اتفقنا؟ يعني ساهله. هنا تقدر تجاوب باش ما بغيتي، ماشي بحال هاد الجمله هادي باينه كاين عندها جواب واحد. هادي فيها بزاف ديال الاجوبه، جاوب باش ما بغيتي. الوغ ندوزو لا شحال لا 5 فراس. مثلا سيكون عندك 30 سنة في السنة
سيكون عندك بحال بالدارجه، غادي يكون عندك 30 عام العام الجاي، ولا العام الجاي غادي يكون عندك 30 عام. الوغ هنا هاد السنه المقبله تقدر تحطها في الاول ولا تحطها في الاخر، فيما درتيها صحيح ماشي مشكل. ديما هادشي اللي تكون عنده علاقه بالزمن تقدر تحطو مثلا ايير دوما اوجوردي، تقدر تحطوها يا اما في الاول ديال الجمله يا اما في الاخر، ما تتبدلش المعنى ديال الجمله، تتبقى نفسها. يعني سيكون عندك 30 سنه، سيكون عندك 30 عاما في السنه المقبله. هنا نورمالمون عام في السنه المقبله، مي سي با كراف، حنا هذا ديما دروس ديال الفرنسي. عندكم 30 ثانيه. سيكون عندك 30 عاما في السنه المقبله. الوغ نجاوبوا هنا عاوتاني عندك، ولكن هنا سيكون عندك، يعني سيكون يعني الفيتور ديال ان فيرب ديال لو فيرب افوار. برافو تبارك الله عليك. الوغ نديرو حنا هذيك الاولى، لاني بروشين. لاني بروشين ما نقولوش بروشين، غادي نقولو بروشين. علاش؟ حيت لاني راها فيمينا. الوغ لاني بروشين عفوا tu auras le verbe avoir, j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. Tu auras 30 ans. L'année prochaine, tu auras 30 ans. Ou là, tu auras 30 ans l'année prochaine. اللي قلتيها صحيح، يا اما تحط هذيك l'année prochaine في الاول ولا في الاخر، ماشي مشكل. نعم سيكون، ولا نديرو لا، حنا دابا فيهم كلهم نعم هادو. لا نو لا سيكون عندي 29 عاما. فوالا سيكون عندي 29 عاما. لا سيكون عندي 29 عاما. السنه المقبله سيكون عندك 30 عام. بحال شي واحد بغيتي تسولو قلتي له العام الجاي غادي يكون عندك 30 عام، قال لك لا العام الجاي غادي يكون عندي 29 عام. هادو اللي تنشرح لكم، هاد لي فراز ولا هاد الجمل اللي تنشرح لكم راه ماشي بغيتكم تحفظوهم، راه منهم تقدر تخرج عشرات الجمل. دابا مثلا في الجمله الاولى كانت عندك سياره حينما كنت في فرنسا، نقدر نقول لك كانت عندك دراجه حينما كنت صغير. اتفقنا؟ كانت عندك دراجه حينما كنت صغير، غادي نشدوها غادي نقولوا tu avais une bicyclette quand tu étais petit. سهله، ما درناش حاجه اللي هي جديده. هاد الاساسيات يبقاو. اتفقنا؟ وشنو تيتبدل هادوك الحوايج اللي غادي نزيدهم جداد، سياره، منزل، صديق، صديقه، اخ، اخت، يعني هادو هما الحوايج اللي كيتبدلوا. غادي ندوزو لهنا. سيكون عندي لا نو سيكون عندي غادي يكون عندي جوغي 29 ans لاني بروشين. الوغ حنا بلا ما نزيدو نديرو التكرار، تنتمنى الفكره تكون باتكم. كيف قلت لكم هاد الجمل راه تيتبدلوا، يعني هادو سو سون دي فراز تيب، يعني تقدر تستخدم بهم تبدا تتبدل غير الحوايج اللي وريتك. اتفقنا؟ مثلا هنايا دوطخ كيسون تقدر تبدل حوايج اخرين، مثلا عاوتاني هنا فواتور تقدر تبدلها. هنا مثلا قلت له 30 عام العام الجاي، تقدر انت تبدل ما ديرش 30 عام، تقدر تبدل دير حوايج اخرين، ما ديرش العام اللي الجاي دير غدا. واش فهمتوا؟ يعني تيتبدلوا. انا اللي بغيتك تفهم هو كيفاش نديرو نصوبوا جمله، كيفاش نقدروا نجاوبوا عليها، كيفاش نديرو نلعبوا بالازمنه بالافعال. يعني حاجه بسيطه جدا. انا كل درس نحاول نشرح لكم قاعده. دابا الدرس ديال اليوم شفنا لو فيرب افوار في الفيتور، لامبارفي اي في البريزون، وشفنا دوطخ تيرم اللي استعملناهم باش نطرحوا اسئله اي اوسي باش نجاوبوا على هذيك الاسئله. في الدرس السابق كنا شفنا لو فيرب اتر، عاوتاني شفنا نفس الشيء. في الدرس اللي قبل منه شفنا لي برونون كومبليمون دوبجي ديريكت. في الدرس اللي قبل منه شفنا لي برونون اون اي برونون لو وي لور. يعني هنايا تتعلم حوايج. ركز معايا، هاد الدروس هادو راه دروس الا كنتي كيف تنقولوا قافز واحد شويه، راه دروس خطيره وغادي تفيدك. ما غاديش تلقى بهذا التفصيل، هذا الشيء كاين بحال هكا تيتشرح، مي تنديروه على الاساس ان يا ربي كلشي يستافد. هادشي اللي تنتمناو. باش نقول لكم الصراحه حاجه وحده، خلي لي شحال جبتي، بارطاجي لا فيديو مع لاخوان ديالك لي زامي ديالك في لونطوراج ديالك، خلي لي كومونتير، خلي لي لايك باش لا فيديو يطلع في سيجيستون. على امل نلقى بكم فيديوهات جايه. في دروس جايه تنقول لكم السلام عليكم. اي حاجه غادي نكتبها لكم غادي نشرح لكم علاش درناها بالتفاصيل باش كتعلموا بزاف ديال الحوايج في نفس الوقت. نتعلموا الغرامير، لا كونجيغاسيون اي اوسي لا كومونيكاسيون. بارفي اتفقنا؟ يعني غادي نعطيكم دي كيسيون، غادي نسولكم باللغه العربيه، نتوما غادي تحاولوا تترجموا باللغه الفرنسيه في الدرس ديال اليوم. ركز معايا لا تكسر. وحاجه واحده اللي غادي نطلب منكم، بارطاجيو لا فيديو باش كلشي يستافد ان شاء الله. ركزوا معايا لا تكسر. غادي نبداو باول، باش ما نطولوش في هذه الانتروداكسيون، غادي نبداو باول كيسيون، اول جمله غادي نعطيكم. ركز معايا، كتبها بالعربيه ومن بعد دير لها الترجمه. انا نكتبوها باللغه العربيه. لماذا كنت
غائبا بالأمس. لماذا كنت غائبا بالأمس؟ لماذا كنت غائبا بالأمس؟ علاش كنت غايب البارح؟ علاش كنت غايب البارح؟ الجواب ديالها كنت غائبا لأنني مريض. فهمتنا؟ الوغ لماذا كنت غائب؟ علاش كنت غايب البارح؟ كنت غايب البارح حيت كنت مريض. مزيان. دابا انا بغيتك هذه دير لي الترجمه ديالها، غادي نعطيك 30 ثانيه دير لي الترجمه ديالها الله يعطي عليك وكتبها عندك باش فاش انا غادي ندير التصحيح غادي تشوف واش عندك صحيحه ولا خطا. الا لقيتي خطا، الا كان خطا غير في الاورتوغراف ماشي مشكل، الا كان غير في الكلمه ما كتبتيهاش مزيان ماشي مشكل. اما تنهضروا الا كان في الكونجيزون ولا كان في الغرامير ديك الساعه خطا تتقنا. الوغ عندكم 30 ثانيه كيقول لكم كتبوا لماذا كنت غائبا بالامس؟ كنت غائبا لانني كنت مريض. اتفقنا؟ بارفي. غادي نحاولوا نجاوبوا دابا على هاد لافراز هادي. هنا ركز معايا. لماذا؟ غادي نحاولوا نبداو باي حاجه، قلت لكم اي حاجه غادي نشرحها لكم. لماذا؟ لماذا باللغه الفرنسيه تنقولوا بوركوا. بوركوا. كنت غائب بالامس. بوركوا كنت لو فيرب ات في لامبارفي. tu étais. غائب هي ابسون. hier اللي هي بالامس ولا البارح. Pourquoi tu étais absent hier؟ لماذا كنت غائبا بالامس؟ اللي بغينا نقولوها للبنت لماذا كنت غائبه تنقولوا absente وتنزيدوا او على فان. اتفقنا؟ كنت غائب لانني مريض. مثلا j'étais absent parce que j'étais malade. اتفقنا؟ Alors, pourquoi tu étais absent hier? J'étais absent parce que j'étais malade. اتفقنا؟ كنت غائبا بالامس لانني كنت مريض. مزيان، هذه هي الترجمه الصحيحه. اتفقنا؟ يعني هاد ستركتور ولا هادشي هنا باسكو نقدروا ما نديروش باسكو، تقدر دير كار، تقدر دير بويسكو، يعني هادو كلهم حوايج اللي تيمشيو لانني، يعني هنايا لا كوز. مزيان. اتفقنا؟ حاولوا تنقلوا معكم هادشي اللي عطيتكم بالسهل. غادي ندوزو لحاجه اخرى، نتمنى انكم تكونوا جبتوا هذه صحيح. غادي ندوزو لحاجه اخرى. مثلا غادي نقول لك مثلا هل اشتريت الخبز؟ هل اشتريت الخبز؟ نعم اشتريته. نعم اشتريته. الوغ عندك 30 ثانيه ولا 30 سكوند. هل اشتريت الخبز؟ واش شريتي الخبز؟ نعم اشتريته. هنا خصني ندخل ضمير. اشتريته، هاد الهاء تتعود نورمالمون على الخبز. اتفقنا؟ هاي هاد الهاء تتعود نورمالمون على الخبز، يعني خصك تدخل ضمير ما ديرليش التكرار، حيت اون يوتيليز لي برونون بوغ ايفيتي لا ريبيتيسيون. بارفي. كتب 30 ثانيه عندك، حاول تكتب الله يخليك. تنحاول ندير دي فراز اللي هما سامبل كلشي يقدر يجاوب عليهم. كنتي مبتدئ، كنتي متوسط، كنتي افونسي، تقدر تجاوب على هاد لي كيسيون هادو. غادي نجاوبو. بارفي. هل أداة استفهام تنستعملوها. اي هل اشتريت الخبز؟ اسكو اشتريت. اسكو هنا لو فيرب acheter مالو في لو باسي كومبوزي. tu as acheté. est-ce que tu as acheté du pain? est-ce que tu as acheté du pain? pain هو الخبز. نعم اشتريته. oui اشتريته. هنا عندي برونون. oui je عقلاتكم السلام. je n'ai acheté. هنا حيت عندي جي تندخل هاد اون، حيت هادي جو نورمالمون تتمشي هاد الاو تتبقى جو ني اشتي. وي جو ني اشتي. اتفقنا؟ نعم اشتريته. حاولوا تعقلوا راسكم السر على هاد الجمل وعقلوا لا طريقه كيفاش ندير الترجمه بكل بساطه. تنستعملوا قواعد اساسيه اللي هي بسيطه، ما كاينش شي حاجه اللي هي صعيبه. هاد الادوات كلهم هاد الحوايج علمتهم لكم وقريتهم لكم، الا كنت تتبع الدروس ديالي غادي يجيك هادشي ساهل. فهمتوا؟ غادي ندوزو مثلا لجمله اخرى. نقول لك باغ اكزومبل هل تكلمت مع أمك؟ مثلا هل تكلمت مع أمك؟ نديرو نعم تكلمت معها.
نعم تكلمت معها. الوغ هل ديجا عندنا اللي هي اسكو، هل تكلمت مع امك؟ نعم تكلمت معها. هاد معها راه تتعود نورمالمون على الام. اتفقنا؟ هذا حتى هو غادي نخدموا واحد الضمير اللي تيمشي مع هاد الحوايج هادو. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا على راسكم سنه عندكم 30 ثانيه، حاولوا تجربوا عليها، راه ساهله ماشي شي حاجه اللي صعيبه. هاد الحوايج ديجا كنا درناهم وتنعاودوا هاد الحوايج، يعني قواعد علمتهم لكم ديجا، يعني اللي تيتفرج الفيديو ديالي غادي يقدر يجاوب. حاولوا عندكم 30 ثانيه، جربوا الله يخليكم باش ندوزوا للتصحيح ديال هاد الشيء هذا. الوغ هل تكلمت مع امك؟ نعم تكلمت معها. كيف تتشوفوا راه نقدروا نبدلوا. هل تكلمت مع اخيك؟ هل تتكلم وهل ستتكلم؟ يعني تنبدلوا غير الازمنه وتيتبدل تنبدلوا الازمنه، يعني لا كونجيغيسيون وتيتبدل هنايا مع من، وهنا تتولوا عندي بزاف ديال لي فراز نقدروا نخرجوهم من جمله واحده. فهمتوا؟ هاد لي فراز هادو نقدروا نعبروا بزاف. هل اشتريت الخبز؟ هل اشتريت الحلوى؟ هل اشتريت الفواكه؟ هل اشتريت، فهمتي ولا فهمتي؟ هل ستشتري الخبز؟ هل ستشتري الحلوى؟ هل ستشتري الادوات؟ فهمتوا؟ اكسيتيرا. كاينين بزاف. نديروا الترجمه. اسكو تكلمت. Le verbe parler في le passé composé. Tu as parlé. Est-ce que tu as parlé à ta mère? كاين اللي يكتب avec. حتى هي صحيحة، mais c'est mieux que à ta mère. هل تكلمت مع أمك؟ Est-ce que tu as parlé à ta mère? لا alors la réponse oui. تنديرو نعم oui. ركز معايا. تكلمت تنديرو je، وهنا عندي حيت عندي le passé composé ai، وهنا parler في le passé composé. اتفقنا؟ الوغ ولكن هنا معاها هنا عندي واحد الضمير اللي هو لوي. هاد لوي وقتاش ندير الضمير؟ فاش تيكون عندي هنا شي حاجه عندها وتيجيني هذاك الضمير هو، فهمتوا؟ تيكون مسبوق، هذيك الكلمه تتكون مسبوقه افيك اكسون، تقدروا نعبروها بلوي. لوي الا كان مفرد في لوي سواء مؤنث او مذكر تنديروا لوي، الا كان جمع تنديروا لوغ بلا اس بلا والو. تبقى نحاولوا تقولوا وي جو لوي بارلي. الوغ عقلوا راسكم الستر. تنتمنى الفكره تكون واضحه. ديروا لي هذا راه كل واحد، هذا راه واحد، هذا راه جوج، ثلاثه، اربعه، خمسه، سته. الوغ راه 6 فراز هنايا عطيتكم. فهمتوا؟ نتمنى الفكره تكون واضحه. كتب لي في لي كومونتير شحال جبتي صحيح، كتب لي في لي كومونتير شحال جبتي صحيح باش نشوف النيفو ديالكم واش راكم غاديين مزيان.